أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله
اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. تكبير تكبير. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله صل على النبي محمد. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله
وآله الأطهار على رسول الله أصحاب